منين كنت صغير كنت ديما كنخاف من تحت السرير، ماشي الخوف العادي، خوف اللي فيه ريحة الموت. سكر كنفيق مع الليل وحس بشي حد كيطلون تحت الفراش، شي عيون كتراقبني في الصمت. واحد النهار جمعت الشجاعة وهبطت نشوف شنو كاين، ولقيت وجه ديال المرأة، عينيها كبار ساكنين وكتضحك. حاولت نرجع لفوق ولكن ما قدرتش، يدها شداتني من شعري وقالت لي ماشي وقتك، باقي صغير بزاف. من داك النهار ما بقيتش كناس، وحيت حتى مني كبرت مازال كنسمعها كتنفس تحت الفراش. إلا عجباتك هاد القصة ما تبخلش علينا ب like وشاركها مع صحابك اللي كيعشقوا الرعب، وما تنساش تشترك في القناة حيث الجاي الرعب.